هاي جايز، عاملين ايه يا حلوين؟ ورجعنا لكم في يوم جديد وفيديو جديد مع قناة ساسو ستارز. وقبل ما نبدأ فيديو النهاردة ما تنسوش لايك، سبسكرايب، كومنت، شير، شارات. يلا بينا فكرة فيديو النهاردة. عشان كده احنا بنتكلم كده، فكرة ان احنا هنعمل تحدي اصوات الاكل. يا رب فيديو النهاردة يعجبكم. يلا بينا. قبل ما نبدأ ما روحوا اشتركوا في قناة اختي ساندي محمد. يلا احنا هنحطكم هنا. اول حاجة هنعملها، عايزه اقول لكم حاجه انها البطاطس دي. بصوا ثواني. احنا عايزين نقول لكم حاجة، بس احنا مش عايزين نتكلم كتير في الفيديو ده عشان نعرف نكلمكم. بصوا احنا بنحب البطاطس بتاعتنا، احنا بنحب كل بطاطس، دي اكلتي المفضله. بس بجد بتبقى طعمها روعه ما تتوصفش، وعايزين تعيدوها تاني كل شويه بالتوابل دي. ايه رايكم فيها؟ البطاطس مرشاش عليها توابل، دي مش مرشاش لا عليها اوكي، توابل. تاني كده. دي البطاطس مرشاش عليها توابل، دي مش احنا المرشاش بس عليها. حابين نوريكم شكلها المرشوش عليها توابل، ودي اللي مش مرشوش عليها توابل، عشان تعرفوا الفرق، عشان لو محدش صدقنا. وهي دي التوابل من عند كنور، وبجد طعمه حلو. ده مش اعلان، عشان بس ايه افيدكم. هي دي مش بتفيد ولا حاجه، بس طعمها حلو. واللي عجبه ما ينسناش يحط لنا لايك كبير قوي. يلا بينا. ودلوقتي طبعا اول حاجه هعملها هفتح الشريمه. طبعا احنا بنعمل اصوات بكل حاجة، لانه ده يعتبر هو التحدي كده. ويلا نكمل. وما تنسوش تقولوا لي ايه رأيكم في تسريحة ساندي. بحب تعمل تسريحات وانا بحب اعمل تسريحات، بس كل واحد وتسريحاته واللي بتليق عليه واللي بيحبها وكده يعني. طبعا احنا بنحب يعني كده ناكل، فهناخد اول كيس ونرشه في الطبق ده. هو ده الطبق. يلا ثواني يا ابني. بسم الله ما شاء الله. هو ده شكله. ده كده الكيس الاول. الكيس التاني اهو في بطاطس لسه. الاول هنحط الكيس ده، والكيس بتاع البطاطس ده مش هناكله. وطبعا احنا هنعمل بالكيس الصغير، عشان احنا دلوقتي بنفطر وما نحبش نفطر بالكبير. انا عندنا 4 سندوتشات. ساندي عندها ده وده، وانا عندي ده وده. كل واحد عنده واحد كبير وواحد صغير، واتنين بطاطس وبيبسي وكاتشب طبعا. وفي الاخر دي بقى، دي احنا جبنا منها واحدة عشان كده كده بتكفينا. مش عايزين نتكلم كتير عشان ده تحدي اصوات الاكل. يلا. بطاطس طعمها تحفة بالتوابل، وبجد ده مش اعلان، دي حاجة حلوة. لو عايزين تجربوها يعني هتفيدكم من ناحية الطعم، والله العظيم تحفة. لكن البطاطس من غير التوابل بتبقى حلوة، بس اللي هو مش واو عايزة تعيدوها وكده يعني.
ساندي مكسوفة معرفش ليه، مع انه ده تحدي في ناس كتير عملته وفي ناس لسه يعني ما عملتوش، مش عارفة هتعمله ولا لا، وفي ناس ما حبتوش، كل واحد على راحته. بس انا قلت مع انه كل الناس عملته بس من فترة مش دلوقتي يعني، ما نعمله. فايه يعني يعني دي حاجة مش تتكسف منها، ده طالما ده تحدي وفينا وبيجيب مشاهدات وحاجات، فخلاص قلنا نعمله. وبرضه كل واحد وحر، عايز يتفرج براحته. ايه هفتح دي لو عايزين ناكل منها، متكسفيش، مش ده تحدي. احنا مش بنطلع اصوات كده. هفتح دلوقتي الكيس، امسكيه، لا بايدك التانية، بايدك التانية. صعب رجلك، تعالي. دلوقتي بقى انا هشرب البيبسي. وعلى فكرة التوابل اللي احنا وريها لكم دي مش ماكدونالدز، دي من كانول. وبصوا دي برضو حلوة اوي، انصحكم تجيبوها، مش اعلان عشان فعلا بتبقى حلوة. لما بنوريكم اي حاجة مش بتبقى اعلان، عشان بس ايه، بتبقى طعمها حلو، احنا بنحب دايما نوريكم كل حلو. حلوة اوي. دلوقتي بقى اسمع الصوت. حطيت بطاطس هنا.
بحب البطاطس بس مش كلتها عشان حطيتها هنا لأول مرة لسه اهو. وريا ما تعملي صوت عشان انا مش طالعة لوحدي بتتلك لوحدي. انصحكم ما تحطوش البطاطس في السندوتش بعد كده لانها هتطلع يعني كل بطاطس يا هتاكلوها يا هتترمي بره. اشربي بقى بس هقولك عشان يلا. انا وسندي بنحب البطاطس فعشان كده كترنا منها صح. صح. بصوا بقى البطاطس دي مرشوش عليها توابل وحطيت عليها كاتشب واحط عليها من الصوص ده. شوفوا دلوقتي بقى انا هدوق. هو حلو بس مش اللي اقول لكم واو وانصحكم بيه وتحفه وجربوه، لا عادي. وممكن كمان يبقى الناس وحش. ما عجبنيش. وانا حسيته
تحسوا انه طعم الكاتشب مغطي على كل حاجة، والتوابل مش باينة، والصوص طعمه كده باين، ولما باين بقى وحش، ما عجبتنيش انا كمان. بس انا حبيت اجرب وبقول لكم لو انتوا حابين تجربوا الاول استأذنوا اهلكم، عشان احنا ما استأذناش عشان احنا عارفين، ما بس احنا يعني عشان مثلا ما حدش يقول لكم ما تتفرجوش عليهم تاني، دول بيعلمكم كده يعني، فاهمين؟ بصوا يا جماعة، ساندي بتحب الاكل وكل حاجة، بس في ماكدونالدز او انا مش بحب حاجة اسمها اكل. ساندي برضو لما مش بيعجبها اكل يعني، او مش بتحبه او كده مش بتاكله، بس هو مثلا بتاكل نصه، انا مش باكله خالص، والاكلات اللي انا بحبها اخري اكل نصها برضو يعني او كده. فساندي سايبه كتير معرفش ليه، فبقول لها كلي، ليه مش راضيه تاكلي؟ انا بقها مليانه اهو. عشان بقي كان مليان برضه. ايه مش عارفة أصدق. هجرب الكاتشب والصوص والبطاطس اهي في السندوتش. فاضلني في السندوتش الحجم الصغير لقم، لكن في الكبير ما بقدرش اكمله. بس انتي بتاكل كتير عشان ما نطولش عليكم في الفيديو، عشان المفروض ان التحدي يعني نخلص اكلنا كله، واحنا يعني بنعمل التحدي. خلاص مش مهم تاكليها، يلا بعد صحيين عندك منزل خلاص. الكاتشب لسه فيه، على فكرة احنا عندنا كذا كاتشب، بصوا استنوا اوريهالكم، بس لا بلا دايما البطاطس الطويلة بتعمل معايا كده. 3 بتوعتي وده الرابع، 1 لينا احنا الاتنين، و3 عند سنزي واللي بتاكلوا الرابع. الرابع اهو بصوا، وال3 وراها لهم، وراها لهم هما هيشوفوا منين. 1 2 3 والرابع فين؟ المفتوح. 1 لينا احنا الاتنين محطوط في النص، يعني ده جاي زيادة فحاطينه في النص.
وبس كده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم وحبيتوه. لو حبيتوه متنسوش اللايك، سبسكرايب، كومنت، شير، اشعارات. باي.